تزاكو بخنافري عايزين تنكون كاملي مشكلة اللي تأملح كبري لو مفالي لي حيلي تعبت نتلاقي زغرت كبرتي سلطان تلمات كله زكف عني سم يسوس لإلي ملالي سمك زابكير بروخي خلال يسوس حيلي يسوس منقسي نسو تنعتي نسو مزموري نسو موتي كاب عزقتي فيرا عسقاقيروني نابني هالليا نابنا نتلاقي زقت كتبتري سلطان تلمات كله زفعني سم يسوس لإلي ملالي سمك زابكير بروخي مسلك قس نزيب قس اردو وادي دون زقس حي على السميو اردو زفرس كم زينا بريك يروز دمسس فتم زدمسس نتلاقي زغت كتبتري سلطان تلمات كله زكف عني سم يسوس لإلي بلالي سمك زابهير بروخي خنال قولي عتفرارحي قالت عيت انت بزيحي سمو انجي بكم زي ستو عمينة توق بسم يسوس قنبارون هلو نتلاقي زغنت كتبتري سلطان تلمات كله زكزعني سم يسوس لإلي بلالي سمك زابهير بروخي زرتو قازمك كمان بسا ببفر راو نفسك ورسا كنتي سيمسون زي سلالو كينا حسقو سلالو بسمو بلو نتلاقي زقت كتبتري سلطان تلمات كله زكزعلي سم يسوس لإلي بلالي سمك زابهير بروخي خلال مسكينه لعلو كله خا نزلومي እግዚአብሔር ተዛረበና كنسمع እግዚአብሔር يحجزنا ሰብ ጊዲዩ ناس እግዚአብሔር ተዛረበው ዘሎ ድምጽ ይስማይ አምላኺ ከአነ ሰብ ክሰምዕ ዝረድኦ ሰብ ካብ ባዕሉ ከም ፈልሐት ከም ጻይከን ይዝብሎ መጽሐፍ ቅዱስ ናይ አምላኽ ነገር ኩሉ ካውዩ ቦዩ ሞዳቱ ኻን ክብሪ ዝኸውን በአምላኽ ይዝኾነላ ክንሰምዕ ካብ ባዕልኻ እዝኒ ስለ ዘለካ ኣይትሰምዖን ኢኻ
لومون دقي مدزاربو أملاخ دمان ليديا نابتب أولو زبلو زلو كتسمع لبا خيفت الله سلازي مصحف قدساي زبلنا يعنت لبوناهم بريو نتزا صلمتك خفتلك الله بريو تسفا صبعو هابت كبر رستو اب قدسانو انتاي مالت مخانو تفلطو اني سليكم صلو الله سب زعبا هيوتو يعنت لبونو بريو كسمع كري كصلي صبوي أنا أصلي لكم على خضر الدوين سلسة نجرك كاترين أملاح سمع خيا مرات أيكونا أملاح تزي كفيت الكا كافتو من دا سمعو زي سمعو كافتو من دا رأي زي رئي خات خول مالت أملاح انتاي بلالو مردات سنو لبونا خان تدي سمعو خا عند لبونا خات خفيتون تزي رئي خيان سمع كاين كا سمع خاخت بهلا يتخلني خا سلازي كل جزء عم مسمع نتأكد سب كي سمع مس أملاك خير سلازي كلي جزء أبيهر أما جمرة حد نجار يزاربه كخمزنا أبراهام ذات زاربه قالوا هبز حلف سماين مدرن كحلف شيء يقلل سبقين كم تزقب أجيرنا أملاك سلازي سمعوا أملاك كم تزاربه يرسل اتدمز أملاح كابيوتو يحسس اتدمز أملاح كابيوتو يدفن إذا أبير تزاربو رسيعو اتسبع علوخ وقعاز يجمر شعوخم زنا إبراهام من قديدكم ولد زي بالله ينبري خير على غيبه نمن نتي تسفى ذهبو أملاح قال እግዚአብሔር አምላካ አጸብቅ ካንተ ሰሚዕኻ ግን ይሉ መጽሐፍ ቅዱስ መስማዕ ታሪክስ አጸብቅ ካንተ ዳ ሰሚዕኻ እዚ ሰብ በረኸት ክስዕበካን ክረኽበካን ኢሉ ስለዚ አምላኽ ክዛረብ ከሎ አጸብቅ ከምስማዕ ዘለየካ ነዚ አጸብቅ ካንተ ዳ ሰሚዕኻ እዩ ትበረኸት ሰበ أملاخ زي رسع سماعي إزدلي قصو كان بمسيات ويفترته كان بمسيات رئيو بو زي رسع سماعي زياد هيرا يدلني إذا لك عخمتو بسبب كزر مسوزة أبي شخص زر أمه شعورنا تقال أملاخ بحاول تقبله يلوه لحرقن هفتن كبرت النايز عالم زي أي حنقويلو بوزح نقر أبيوتو እግዚአብሔር استخلوا له أبيوتو እግዚአብሔር تزاربو ነገር نايز عالم دي أنا كده مسيت فعله كم ذا عين السبون عليه زي رسع سماعي እግዚአብሔር زدلي لتستنقروا أصنع زحس ጭንቀት ዲዩ ጸበባ ዲዩ ዘሎ ዲዩ መጽእ ዲዩ ጋኔን ዲዩ መልአኽ ዲዩ ካብታ ፍቅርስቶስ ክፈሬና ዝኽእል የለን ኢሉ ጳውሎስ ካብቲ አምላኽ ዝሃበካ ነገር ካብታ አምላኽ ዝሃበካ ተስፋ ካብታ አምላኽ ተዛረበካ ቃል ንቕ ዘይትብሰብ ክትኮን እግዚአብሔር ደል ሽዑ ከምቶም ብእምነት ዝተመስከረሎም ሰባት ከምኦም ከዓ አምላኽ ንዓኻ ይምስክረልካ ከምቶም ብእምነት ተመስኪሩሎም አምላኽ ዝነኣዶም ሰባት ከምኡ አምላኽ ከዓ ንዓኻ ይነደካ ንምንታይ እምነት ነቲ ተስፋ ዝግበሮ ነገር ርግጽ ጌርካ ናይቲ ዘይርአ ነገር ከዓ ተረዲእኻ ክትከይድ ከለኻ ስለ ዝኾነ يقرمكم كل سب أماني يدمسل بقى تجذب تزارب وحيز زخيد اللي يدمسل لكن نفاس زخب كبو نو نجوز بالسب كابو زحي بنفاس زخيد بغنتات زخيد أقال زي تكل بذو حسابي أملاخ كن أقالو تتخيلهم كم تأملاخ دو تزاربهم أمينهم زخرو سبات كريز دل مغنياتو زن قعزو زلنا قعزو مسا أملاخ يزبهال كتبقز كالله خازق تفلت دل እግዚአብሔር قعزو مسا أملاخي قعزو مسا أملاخ بأمناتيو أمان انبر زي أمان يدخلوا لك أي قويتا زرد أكا زي مسل
برابعي مقاليتي نهاوريا بينهم بحر خساغورو تزاريبو هذا غزي من قدم املاح كمي مغانو ساعه طفاكا تخيديخا ነገር ግን ሓደ ውሳኔ ኩሉ ግዜ ፍዮትካ خلوካ እግዚአብሔር ይደልይ ምስ አምላኽ ዝጓዓዙ ሰባት ሰብ ስለዝኾኑ ከም አምላኽ ስለዘይኮኑ ከም ጎይታው ስለዘይኮኑ ጨካና ጥራይ ኮኒ ዝደልዮም ተጠፋና ንጥፋ አምላኽ ከድሕነና እንተፈቲኻ ጽቡቕ እምበር ሓደ ነገር ንፈልጥ ኢሎም እግዚአብሔር ካብኢድካ ከድሕነና ይኽእል መይቢ ግን መንገድና እንተኾይኑ ተጠፋና እንጠፍ እምበር ወንጉስ ንምስልኻ ግን አይንሰግድኝ ያለው እዚኦም እቶም ናይ እምነት ሰባት ብርግጽ ከእግዚአብሔር አይድሕኖም ድትልኩ ይድሕኖም ባ አምላኽ ከድሕኖም ሪዮም አምላኽ ክብጅሆም ሪዮም ሸውዓተ ጊዜ ክጉህር ከሎ እምነቶም ንምፍልታን ነይሩ ፈሪሖም ክንብርክኹ ነይሩ ግን ጨኪነም ዝወፁ ስለዝነበሩ ንጉስ አጉህሮይ ተጉህሮ ይምልከተና ንለሙ ንምስልኻ ግን አይንሰግድኝ ተፈተኑ ዝብለና ነዚ ገሊኦም ተመገዙን ይብለና ተመጊዞም ዝኸዱን ኣለወ ንአምላኽ አኽቢሮም ዝኸዱ ኣለወ ንአምላኽ بخبرنا مسجون تحلفون على سلازي قعزهم سأملاخ كنقول كلنا كتوقع عزن كلها نأملاخ آمين كأخات وقعز أملاخ كأمستوز أملو كل جزير له كل ساعة أي في اللي نيجزيافير that's why بتوم زأمنو عفيروا ما يفلتني سلازي نقول عزل لنا أمس أملاخ قعزهم سأملاخ مخانو قلنا ناس أنا حنا نذكر إلى اللي إجزيابير نهزبو كاب جبس خوص أخلو كمتين أبراهام أنا نبذر إكام دربيل كاوز أزبلو كل سب إجزيابير كبجوس أخلو نفسه سوز رأي وتعيوز نفس زل خاي كنا إيه أنا إجزيابير أملاخ الله كمالتي زمر حكا زوجات كسيكا نبيت خير كازريكا أنا إجزابير أملاكا كتكرلا زلكا ما قد دم هذا الإيكا له كتكرلو زلكا ما قد زريكا إجزابيري سلازي مصحف قدس نفسافتكم كي حللا نتن ولل زبلا أقار أتنعوان زبلنا نافتي جمارنا إمنتنا دمدامي عن زخون يسوس كريستوس نتأمت يلو كي جمر كالله خاب قوي داخل تجمر منن كيرا أخا إذا بقسكا منهم كيرا أخا تبقس كيرا أخا وانت قاعس بإمنات زي جمر كا قاعسه بإمنات خا تودع ولا الكتب الإجزافير من قدي أيدلني مخنياتو أبواتنا تفتوني يزبل تمجوزي يزبل تفتني خا ببزح ساعة تفتنا تحلف كلها أملاها كريك أيدلي بطرس من قدوم السنغرس يوحنس كومي مخاني إلو تاقد سكنات إلو قوعز خاخ فلد نفسه كف بتتحنصص له مقدادمي بيخو قويزلو أملاخ نتوم تقداديمهم قويهم زودو سبات شلمات له نفسه كف كأبة تتحنصص له مقدادمي إخيد له أو يا أملاخ زريو ونياتو قليو كمتي بمكراز هلل أو محدتي زبلو قال لي حدث يا عم نشتكي زودا نشتكي زودا قال لي إجن مس إجزاء هيرك قاع زيلي وسلازة حسب قعزهم خاني قدم زقبله قعزهم سأملاخ أنا إجزاء هير أملاخ كايد ذاك بتدخل الله ما قد زريكا سيد مرحكا نزيو نياسو خذ جمر كله تايرو كافتو مسي باري زنقرك قال كاو نيمان كونن صقام كيتبل كافتا املاخ زنقرك نيمان كونن صقام منقد يله نيمان وين صقام انت دا اخيدك كافتا املاخ زريك زلو او يخات سبر او يخات ودق او يخات حريت تترف او يحجز زيله او يردي زيله أفتك زيابير زمر حكاجن أو رديت هالو أو حجز هالو
أو عقم له أو سأقال له أو منفس قدوس له كتري بعند دمنا ليتي بعند حوي مرحم أو أفتنا إجزابير قدنا يخدو أي دخمونين يقويخا أي حلرني كابنسري بخناف كتبر تجمر كتقوي تجمر سلازي دك إسرائيل قعزوم سأملاخ مخانو زي تردهم حزب نيرهم موسى إياسو كاليب قعزوم سأملاخ كمي مخانو زتردو سبات نيرهم تهزبي الإجزابير كعمس كل انتا أميلهم قدفو أبو إجزابير أتعمسو إجزابير أملاخنا كم تيزبلنا كم تتزاربنا كتونا إلهم كورسنا إلهم هذا نقرأكم إجزابير مجمرة أملاخي قعزوم سأملاخي نرد إجزابير أملاخي أنت دايك أو 4 نتوت قبري دل أو كان إجزابير سكت كون إجزابير دل أو بأملاخ ذو تأمن سب كل سبنا أملاخ كخدو خلو بين خادوت بالكم إياسو دو بين خادوت بالكم كالب بين خادوت بالكم موسى كون إجزابير كريه كايدل انبر مستفتن وزفتن اللو أبوتاتكم بزن 4 عمدات فتنوني لهم إجزابير بزن معلت فتنا فتنوني يوم تمريسهم العائل آمنون جبريك أري أمير تمريسهم من أملاخ فتنهم نجيب أولهم تبيت يوسخ نقرأ الله رئيسها كم فتن عايجر كان أملاخ كتر يزعري له استفتن عاي استفتن تبعزي جر كان أملاخ أريه السوبتان خدلا مجد سلزم الحنة دك إسرائيل مجمرة شجرهم كنقرأكم ما شجر سبابيكم زلون نراهم شجرنا هوتكم أبيكم زلون نراهم ما تنكتكلوا حدا بمعلت ما كراز حلل سب أأمو حدتي لنا له مصحف قدس أأمو حدث زخون سب بزح مسك زيابير جزي زي حلف سبي جزي مسا أملاخ زي بلو سبي مسا أملاخ زي كيد سبي ألامو زيابير زي قبر سبي كان زي كون سبي أملاخ ألامو أمس فولتو سوات كون دليلنا زيابير بقس كتب كلها دستينات كان نقركاي مودة أتخا نقركاي لو عزم كلهم دسيني نقرمي مودة أتوأم نقرمي تتصوع له صاوعيت نقرمي تتصوع له خبري نقرمي من مخانو خوص خلو يرئمي حيال أملاخ مخانو يرئمي دسيني أم درس عقل بزحاتي مودة أتوأم درس عقل بزحاتي لك إسرائيل نافتا معارن سأبان التوحيس هاجر كتوك ميلي جميرو بتصفى أملاخ نجي ما يكون انذري بأمنة زقع سوات هيج خرق إزلالي إذا هم زمرو زسعسع زلو دك إسرائيل من البات إجزابير بحر خفتري أمخون خليا إذا مسجنني إذا خبرني زبلو إجزابير جن بمعالت فتنا نأملاخ زخبرو سالي بس ألمات كحلف كله إجزابير مساي زبلي أنت تسأل أيتها بس ألمات كوات تقمتكو إجزابير أي برهان إيمو بأي دسايب أي بالكذب سالي كم جيك أما قد دخل قزي خزبت سبي بأمنات مسا أملاخ زوق عسبي أملاخ نزي كريوز لدي نيو نجو إن دفاع وين خبكت قلعهم كون أملاخ أي للين بأمنات مسا أملاخ زوق فتنا خيرون بدك إسرائيل نقولي أمكن نمسجانا نخبري بقى أنك زيابير المعباي كوين له زيابير كوسو أم كله بحيال إديو تيوه أبجد زجبرت أملاك بزي بأملاكم كم كحجر وامي بفضل زي كنا بفنشة 5 قرفهم فرعون ريامي بسلطان بحيلنا أملاك 5 قرفهم ريامي حجي خايز ولا تحطه أملاك خبزي إخري الناس زلي أمود أتاخ حجي دك عنا أصني حمنا خبر دي أمود أتاخ عزو سكسر على زلون السيو حجون دك عنا نمن تاري أنا خيبلو كمتين من تاي فرعون متسئنا لهم زقروم زي كونس حجي نتقع زوزة ودا أملاخ دما دك عنا كم زلو خنفلت دلي دك عنا أنت اللي يمكن تاي زبهد
ከምቲ እግዚአብሔር አምላኽና ተዛረበና ከምኡ ክንወርሶም ክንኣቱ ኢና ዝብል መንፈስ ክልወና ይዝደሊ ከምዚኦም ናይ እምነት ሰባት አምላኽ ክርኢ ይደሊ ሰብ እግዚአብሔር እንተዳኣ ፀዊዕዎ አምላኽ ዘይፈልጦ ጉዕዞ ከምዘይ ከይድ ከረጋግፅ ኣሎ መን ይፈኒዎ ንፈርዖን ድሕሪኦም ስዒቡ መን ይፀዊዕዎ ድሕሪኦም ስዒቡ እግዚአብሔር ድሓር ከዘንተወልና ከሎ መዝሙር ዳዊት بفرعون بسراويتن كخبر هيلون موسى وقديفنا يبوصانا تخبر تكون كارا او تخبر او زي تطفئ المبركه اني እግዚአብሔር አምላክ ሲ አምላክ ሳይኮን ካንተ መርሖ ከደላ ዘለካ መገድ ዘርኤካ አኔ ይለው ከይጥራይ ዘለካ መስኻ ስለዚህ በፈርዖንን በሰራዊትን ከብር ዘለ እግዚአብሔር ጸውዕዎ አፍራሱ ሰረጎል ህዝመጽ እተተፈቲኑ ዝራዕድ ህዝቢ እተተፈቲኑ በፈተና ሰግር ዘይክእል ህዝቢ ገና ከጀመረ ሆሎ ንሙሴን አሮን እግዚአብሔር ንስኻትኩምን አብዝ ምድረ በዳ ዚክ ትውዱና ይኸማጽኩም ናይገም ተፈቲኑ በፈተና ወዲቆም እቲ በፈተና ሰጋዕ ዘይብል ሰብኣይ ምስ እግዚአብሔር ነዊሕ ዝተጓዓዘ ሙሴ ግን ከምዚ ኢሎም ብድሕሪት መውፅእ የለ ብቕድሚት ዶ ጽብቕቲ ሕጂ እግዚአብሔር ዘድልየና እግዚአብሔር እኳ አምላኽ እዩ ካብ ፈርዖን እውን ዘውፃእና ንሱ እዩ ስለ ዝረኣዩ እግዚአብሔር ዝገበርኩም ምድሓን ዓብዪ ምድሓን ክትሪኢኹም ኢሎም ዝገርም እዩ እግዚአብሔር ክምቢሉ ማእኸል ከም ዝኣተወ ዓብዪት ሽዑ ዘሎ ምስጋና ዓብዪት ሽዑ ዘሎ ሽብሸባ ዓብዪት ሽዑ ዘሎ ዝማሬ ሙሴ ሚርያም مزمور زميرهم حج بفرعون كمي كم زخبر እግዚአብሔር አርይዎ እስራኤል በንቁስ ምድሪ ከሐልፍ ንሙሴ እግዚአብሔር ተዛሪቦ ነዚ ባሕር እለይሎ አክልተ መቆለ ይሎ ባሕር ኤርትራ አክልተ መቂሎ ሆ እንዳበሉ እንታይ ዓይነት አምላኽ እንዳበሉ ጸላእቶም ከይብጎሱ ድማ እግዚአብሔር ጸልማት እቲ ሓደ ንብጻይ ከም ዘይሪኦ ሰለስተ መዓልቲ አውድፍና ቢሎ እስራኤል ግን ብንቁጽ ባሕር ሰጊሩ ድሓርካ አሊሎም ክስዕቡ ክኸብር እንዲሉ ኣብ መንገዱ ዝምልከተካ የለን ጉዕዙኡ ትፈልጦን ኢኻ ሰላምን ድሓንን ክበሃል ከሎ ንጥንስቲ ቅልውላው ከም ዝሕዛ ከምኡ ብድንገት ጥፍኣት ይመፅኦም ከቱኻ የምልጡን እዮም ትባህለ ቃል ኣብኦም ተፈፂሙ ኣብ ባሕሪ ኤርትራ ምስኣተው እግዚአብሔር እፀዎ ኢልዎ ንሙሴ እስራኤላውያን ድሕሪ ሕጂ ጸላእቶም ሪኦም ንድሕሪት ከይምለሱ እግዚአብሔር ንፈርዖን ነቲ ባሕርን ኣውዕ ዓፂዎ ስለዚ ጉዕዞ ንኸነኣን ኢልዎ ሓጊዝዎም እግዚአብሔር በቃ በዚ ስጋኣት የብልኩምን ኢልዎም እግዚአብሔር እዚ ፈተና ዝድሕሪ ሕጂ የለን ኢልዎም እግዚአብሔር ወይ ድማ ትምኒት ዝድሕሪ ሕጂ የለን ናብ ግብፂ ክንከይድ ዝብል ዘረባ የለን ባሕሪ ኤርትራ ተዓፂዩ ኣምላኽ ክትጓዓዝ ከምዚ ገይሩ እዩ ዝድግፈካ ነቶም እምነት ዝሰኣኑ እግዚአብሔር እምነት ሂብዎም ተዓፂዩ እንዲሁ ክብሉ حرج بحر إرتات عطيه مملاس يلن كبر نجبسي تسفى أريزوه عطيه صلاة ريم بحرت كيملس حجون تقعزه أبكد من صلاة اللوه صلاة خارق خاجن حجون زاوية كده إحنا نأخذ المتان حجون دحرت كيملس متان حجون أمنتهم كيف التلمتان أبوي فؤاد كامبر فؤاد هاي يخوني لي ويتا عطيهم معهم هيجي دك إسرائيل زعتوا مجد خدوه نيرو إذا زعتها مجدي مسا أملاخ مخانو فريد كختو دوت رايزن لك كم تجزي أبير أملاخ نتزاربنا بايهوك أو بايكروك بالزخونة يكون كان أنك نأتي ناخد نيرو متى وديت الرفيق بن نيرو أي ترفنكو كاب جبت زوزا أملاخ كان أنك أتي إلو كان أنيتي نمانيتي تزاربها نتهم استهلاله هو يكون نتهم استعاره هو يكون نتهم فتونه هو يكون كابخاتكم ميلو كافتم تتعرروا عم مدرب لا እግዚአብሔር ወዲ ነቶም ዘአመኑ ግን እግዚአብሔር ሒዞም ካትخل ይዘሬካ ስለዚህ ጉዕዞ ምስ እግዚአብሔር ስለዝኾነ አኔ እዝ መርሐካ ስለዝበል እግዚአብሔርና መርሐካ መን ይስዕረካ እዩ አምላኽ ቀድሜኻ ወፂ ኸሎስ መን ይስዕረካ ዝገጥሙኻ ብዙሓት እዮም ዝጻረሩኻ ብዙሓት እዮም ኣብ ቀድሜኻ ዝጸንሑ ብዙሓት እዮም
كمي كم تسقرهم ذريك إجزابيري معس كم زوق عم فلت إجزابيري سلازي إجزابير قعزوز مرح أملاخ مخالف اللي تكاخت وقعز مخان كافر اللي تكاخت وتخلخ إجزابير زحقوس تنكو قعزي لهم دوس بأمنت يمزق قعزو بأمنت كأمكن أنزعف إجزابير تايسأل زوقرهم رمولي سبعت موت ديو سببا ديو شنكات ديو زولو ديو زمسة ديو غانين ديو ملأخ ديو كافتا فقر خرصوص زفليك حدك واخر إجزابير هيدلين ما نمك فليني كأنك تبلا لك تموتنا خل نموت تتفقنا له ندفع تفهم دي هاي تفقون تمكت فقوهم إلى من تحوح زمن زعتون السنتفير كم يزبلا أملاخي حيزوز توكاز تفعلوا نسخات وصلوا انتهي مالتي انتهي زبلا أملاخ تجري إجزابير كم زخو لتم حيزو مخا زوز مخا زلو بنعش مع حاجن مع زمر مسايز لك أملاح كمي حدا موت قدسان كبر نيرو حقومي تتفقنا نتفاخلو انتموتنا نموت كبرو جناكو موت كيما تسخلو هاررتاي نايو بيك خيدي لبعولوس سلازي موت ديو من يفلينا نايو ولا موت تقريبس من يفلينا فوق الرصاص ايه أملاح مسانا اللو مالتي موتون بتسقى أملاح يخكالي قويتاكو موت بتسقى أملاح طعيمي إزبا طعيمو نموت كفريز غير كم زي الدري وين تفتينك سقرو زي كألكا نسون أخا وحاتيخا مخال مودة تفرج عن الله سدلي قعزو مسا أملاح بأمنتي قعزو مسا أملاح شاكين كاي كتقرون رمالو يفكدني ماني خائز بلك نأملاح زقرون رمالو سماني أبلع أملاخ زورون رمسه مني أبلع أملاخ زل عرسه مني كريد اللي ولا أملاخ قبرو خريئة سلازلو من مخانو خريئة سلازلو سيز كان أن رقص مخانو نافلو انت خينا مدعا ديك إسرائيل ديك عناري نايقو ديك عناق قال لهم السماء بخيات بزغنة تقولتو إجزابير نتنكم زوري قدم حريبو بوزا حيث أنه كم سبات بوزا حيث أنه حزبو زنبعلو حزبو زكيلو مس أملاح كي كيد زقبروه كالي دمس زسمعوه كافتهم نتهاجر كسلي زل أخهم عسرت إجزابير شيء وقعوه كم كل التجري لهم واي إنجرانا ندعلم كم تجزابير أملاح نازل لنا كن ورثهم كن أعطينا تهاجر كأخهم زي علمه مع حرنس أبان تروحوا هاجر يعني زجرني أمود أتا معارنس أبان قالو جن فرعون يكون نسبي كان يفرعون نجر مزازة مجزية بهير دك عنا قيم سبيوها نزغت قبول يدلي قويتها نمنتاي لا دك عنا قيت بدنيها كان أنك تأتو أبقى في دك عنا قيم دك عنا جن شعر كام كتأتو مخان كازي من جيران يمنع عنا يلو هاو كما يجيرو إذن أملاخي زملكات كما يجيرون جرا جيري هبوهم رئيهم مويهم أملاخ كما يجيرون جرا جيري بنا كن رئيت رايز دلي كم تين فرعون اجزابير أمن قد خمي كم تترفو زرعينا كومود ما كما يجيرون دك عنا انجرانا يقورهم كن رئيت رايز لنا وزي حد قن مستفتونو سلازفتونو قنافتنا خيمة اجزابير أبكي ميخازولو بأملاخ خطو حسو مخانكا تفلت يدلي بأملاح كان قصرهم كزلوا مخانك تفلت يدلي تفتين كام صوت أخاس سعر كافوت أملاح يدلي رأيهم مزهم كل سبعة كما أملاح زعدولهم سبعة نيرهم لتا أملاح زحابهم ترحيزهم زقوا عز سبعة نيرهم نزي مثلا باولوس قلت فيلم زقوا عز نبر بارنباس بأملاح تصوي عيد يقولوا بجبزنا حوارات كمتلك ممسراي قطيفوا هوريحوا مسيلاس حريب لنا زي الكم زي قبز أملاخ مسبلة خالد دمت زي بولسان أملاخ كم زي أمز بولس قروت سبات كريد لي كم باولوس بولو السخاء مسكرون باولوس كم زي أبي يرساليم زي مسكر كالي أبرو ما خاط مسكر اللي خايلو
ስለዚህ ጉያ ይወዲ ኢልና ጳውሎስ ጥራይ ጉይ ይወዲ ዝኸደ ንኣምላኽ ኣኽቢሩ ዝኸደ ማንም ካብታብ ክርስቶስ ዘላቶ ፍቕሪ ክፈልዮ ዘይከኣለ ሓያል ሰብኣይ ነይሩ ተፈቲኑ ብኩሉ ዝወፀ ነይሩ ብኩሉ ኢና ንፅቀጥ ኢሉ ግን ደይፀበና ንገብሮ እዩ ዝጠፍኣና ኢሉ ተስፋ ግን ኣይንቆርፅን ኢና ሓያል ተጓዓዛይ ነይሩ ምስ ኣምላኽ ስለዚ ጉዕዞ ምስ ኣምላኽ እንተደኣ ኮይኑ ምስ እግዚኣብሔር ጉዕዞ እንተደኣ ጀሚርካ መጀመርያ ክትፈልጦ ዝደሊ እግዚኣብሔር እሱ እዩ ዝመርሓካ ከደላ ዘለካ መገዲ ዘርእየካ ዋት ኤቨር ኢት ቢግን ምስኡ ክትጓዓዝ እግዚኣብሔር ዘለካ እግዚኣብሔር ክመርሓካ ከሎ በታ ንዓኻ ዝሓንፀፀልካ መቀዳደሚ ነፍሲ ወከፍ በቲ ትሓንፀፀሉ መቀዳደሚ ብዩ ክጎዩ ዘሎ ናተይ በይኒ ናትኩም በይኒ ነፍሲ ወከፍ ናይ ገዛእ ርእሱ መንገዲ እዩ ዘሎ ብኡ ደገ ኢሉ ጳውሎስ ጎይታና ትጻድቕ ፈራዲ ነቲ ዘዳለወልና ኣኽሊል መታን ክንቅበል ተፈቲንካ ምስ ወፃኻ ነቶም ዘፍቅርዎ ዘዳለወሎም ኣኽሊል ናይ ክብሪ መታን ክንቅበል ነቶም ዘፍቅሮ ሰብ ኣብታ ፍቅሪ ክርስቶስ ፈለየና የለ ምሽሉ ሞት ዶ ፀበባ ዶ ዘሎ ዶ ዝመፅእ ዶ መልኣኽ ዶ ጋኔን ዶ ወላ ሓደ ፈለየና ይክእልኒ ዝብል ዘሎ ንኣምላኽ ነፍቅሮ ኢና ተመትና ጠፋና ንጥፋእ ስለ ዝብሉ እዮም ከምኡ ዝበሉ ሰባት ኣይጠፍኡን እቶም ከይሞቱ ዝፈርሁ ኩሎም ሞይቶም ምስ ኣምላኽ ተጓዒዝካ ሓደጋ ክረኽበኒ ኣይበሃልን ምስ ኣምላኽ ተጓዒዝካ በቃ ንኣምላኽ ዝሕይሎ ኣሎ ኣይበሃልን ስለዚ ሙሴ ደቂ እስራኤል ሳይሎም እግዚኣብሔር ኣምላኽኩም በዘና 40 ዓመት ኮለል ዘበለኩም ዘጓዓዘኩም ዘጥመየኩም ዘፅማዓኩም ኣብ ልብኹም ዘሎ መታን ክፈልጥ ኢሉ ከመይ ኢኹም ክሪአኩም ኢሉ ዳስዋይ ኣነ ከደላ ዘለካ መገዲ ዘርእየካ ንነፍሲ ወከፍ ሰብ መን ይኹም ኣብ ውሽጡ ዘሎ ክገሃድ እሞ ምስ ኣምላኽ ተዓሪቑ ክኸይድ ኢሉ እግዚኣብሔር መገዲ ይመርሖ ኣብዚ ሰብ ንኣምላኽ ከይግሩምርመሎ ኣብ ውሽጡ ዘሎ ኩሉ ከየናውፀ እሞ ንኣምላኽ ከይግሩምርመሎ ክጥንቀቕ ዘለዎ እምበር ኣብ ውሽጥኻ ዘሎ ክገሃድ ይገብር እግዚኣብሔር ኣብ ልብኻ ዘሎ ክገሃድ ይገብር እግዚኣብሔር ትሕት ኢልካ ምስኡ ክትከይድ ሽዑ ይደሊ ፈሪህካ ምስኡ ክትከይድ ይደሊ እምበር ሰብ ኢኻ ብብዙሕ ዝዓይነት ፈተና ክትሓልፍ ኢኻ ጴጥሮስ ከምኡ ኢሉ ብብዙሕ ዝዓይነት ፈተና እዩ ሰብ ዝሓልፍ ብጥምየት ድዩ ብፅምኢ ድዩ ብመከራ ድዩ ብጭንቂ ድዩ ብራህዋ ድዩ ብምህላው ድዩ ብዘይምህላው ድዩ ኩሉ ብኩሉ እዩ ተፈቲኑ ጳውሎስ ብዙሕ ዝዓይነት ፈተና ምህላው ይፈልጥ ዘይምህላው ይፈልጥ ጥምየት ይፈልጥ ሕልፍን ትርፍን ይፈልጥ ኩሉ ንዑ ፈተና ኣይኮነን ኣብ ኩሉ ብትዕግስቲ ምስ እግዚኣብሔር ከይዲ ክረኽቡ ከለዉ ዝዕበዩ ክስእኑ ከለዉ ዘማርሩ ዘጉረምርሙ ሰብ ኣይነበረን በየን ተሓልፍ ውይደኖ ሰብ በየን ይሓልፍ ውይደኖ ነፍሲ ወከፍ በተሓንፀፀሉ መቀዳደሚ ግን ክኸይድ ከም ዘለዎ እግዚኣብሔር ዝዛረቡ ፀበቦም ተፈተኑ እኮ ኢሉ ዲኖ ኣጣልን ኣጎዛ ባጊዕን ተኸዲኖም ፍቆዶ በዓትታት ኮለል በሉ እኮ እዩ ዝብለና እቶም ናይ እምነት ሰባት ዓይነት ፈተናኻ ይፍለጥን እዩ ተሓልፎ መንገዲ ኣይፍለጥን እዩ ኣብ ኩሉ ግን እግዚኣብሔር ይመስገን ክትብል ጎይታ ኣብ ቅድሚኡ ዘሎ መገዲ ይኮነ ጠፊዎ ኣቦይ ፍቓድካ እንተኾይኑስ ይትረፍ ኮይኑ ሓደ ግዜ ቅድሚኻ ተከቲሉ ፀንሓካ ፈተና በጃኻ ጎይታ እዛ ፈተና እዚኣ ካባይ ርሕቃ ትብሎ ኢኻ ግን ክትብል ሽዑ ዘላ ኣምላኽ ምስ ከበደካ ፍቓድካ እምበር ፍቓደይ ክረኽበኒ ይብሉን ፈተና ተልዩ ከይድኒ ገና ፈተና ተልዩ ከይድ ይደሊ ሰብ ኣሎ ኣነ እሞ እግዚኣብሔር ኣምላኽ እዩ ዝብለካ ከደላ ዘለካ መገዲ ዝርእየካ በታ ኣምላኽ ዝመርሓካ እሞ ክትከይድ ኢኻ ተዘይከይዱ ምኻድ ተኣቢኻ ግን እቲ ዝፈርሓካ እዩ ዳሕራይ ዝበልዓካ ጳውሎስ እኮ ከምኡ ገይሮም ከታርፉ ሓሲቦም ጎይታ ንኢየሩሳሌም ልኢኹ ሓደ ነቢ ኣጋቦስ ዝሽሙ ሰብኣይ መፅዩ በዓዛ መቐለት እዚኣ መን ኢሉ መቐለት ነይራቶ ጳውሎስ ኣነ ኢሉ ኣብ ኢየሩሳሌም ዝን ይፅበየካ ኣሎ ኢሉ ርኢኹም ተጠፋእና እንጥፋእ መገዱ
ኣብ ኢየሩሳሌም ደኣ ንማእሰርተ ደይኮነስ ንሞት ድልው ኢሉ ተስፋ ቆሪፅዎ ኣብ ኢየሩሳሌም ክቆመሉ ዘለዎ ኣምላኽ ኣሎ ጳውሎስ ከም ዘይመውት ኣጸቢቕ ይፈልጥ እዩ ጉዕዝኡ ከይወድአ ዝተባህሎ ከይገበረ ከም ዘይመውት ይፈልጥ ነይሩ እዩ ግን ፈታንሎ መንጎ ፈተና ግን ኣሎ መንጎ ሞት ድዩ ዝመጽእ ድዩ መልአኽ ዲ ጋኔን ድዩ ግን ኣብ መንገዲ ዝጸንሕ ኣሎ ኣይኮነልን ኢሎ ኢምፖሲብል ኣባይ በጽሕ ኢልዎ ኣነ ደኣ ንኹሉ እንዴ ድልው ኢሉ ስለ ሰይጣን ብምንታይ ይፍርሓዮ ብምንታይ ንጳውሎስ ከፍርሖ ብፍላይ መወዳእታ ዘመና ዘርከበና እቲ መወዳእታ ክሰዓር ዘለዎ ጸላኢ ሞት ምዃኑ ኣምላኽ ዝነገረና እቲ ናይ መወዳእታ ሓያል ዝበሃል ሞት እኳ ከስዕረና ኣምላኽ ዘይፈቐደስ ስለምንታይ ኢኻ ካብዚ ሞት ሰብ ትፈርሕ ኢሉ ካብቶም ንስጋ ምስ ቀተሉ ንነፍሲ ግን ምንም ገብርዋ ዘይትኽእሉ ኣይትፍርሕ ኢሎም ጎይታ ንበዓል ጴጥሮስ ንመን ከም ትፍርሑ ኣነ ኸሪአኩም ኢሉ ስለዚ ምስ ኣምላኽ ትጓዓዝ ናፍታ ኣምላኽ ዝወሰነልካ ቦታ ንማታይ ክትበጽሕ ጉዕዞኻ መታን ክትውዲ እዩ ናፍታ ኣምላኽ ዝበለካ መታን ክትበጽሕ ነገር ግን ኣፍታ ኣምላኽ ዝበለካ ምስ በጽሕካ ዘሎ ነገር ረኣይዎ ደቂ ዓናቕሲ ድስዕሩኻ ምክንያቱ ኣብ ቅድሚ ደቂ ዓናቕ መንደው ክብል ይኽእል ናይ ኩሎም እስራኤላውያን ቋንቋ ኮይኑ ቋንቋኦም ጥራይ ዘይኮነስ ዘብክዮም ኮይኑ ተሳዒሮም ከም ዝነብሩ ገይርዎም ገና ናብቲ ኩናት ከይኣተው ገና ናብቲ ሽግር ከይኣተው ከለዉ እቲ ሽግር መፂኡ ክበልዖም ተራእዩ ብኸፎም ከሎ ክውሕጦም ተራእዩ ተስፋ ክቕርፆም ተራእዩ ብሓቂ ግን ደቂ ዓናቕ ንእስራኤል ክውሕጥዎ ድዮም ኣምላኽ ከይፈቅድ ድዩ እሶም ኦሮማይ ለመን በቲ ዝሰምዕዎ ኦሮማይ ኣብ ቅድሚ ደቂ ዓናቕ መንደው ክብል ይኽእል ነዋሕቲ ዓበይቲ ህዝብታት ኣብ ኣምላኽ ጥራይ ኦሮማይ ደይ ትሰርሕ ኣብ ዓለም ብዙሕ ኦሮማይ ኣሎ ኣብ ኣምላኽ ግን ኣይትሰርሕን እያ ኦሮማይ ዝበሃል የለን ኦሮማይ ሞይቲ ኢላቶ ኣራብዕ ገይሩ ጨኒ እዩ ዋላ ተሲኻ ሕጂ ህይወት ክስለብስ ኣይክእልኒ ኢላቶ ተተኣምንስ ክብሪ ኣምላኽ ምርኣኽ ደይብልኩን ኢልዋ ኣብ ኣምላኽ ዶ ኦሮማይ ኣሎ እዩ ተሪራብዕ ተሪ 50 ዓመት ይግበር ትፍቕል ሓንቲ ኮድ ለውጢ ይብሉ መጀመርታ ካብ ሓመድ ይሰሪሕዎ ሕጂ ዝሰዶ ናብ ሓመድ እዩ ከምፅኦ ተደሊኻ ካብ ሓመድ እዩ ድሕሪ ኣሽሓት ዓመታት እኮ ሕጂ ሞታት ክቱስ እዮም شيء شجرنا أملاك صدقني سلزي أمنك خبر أملاك تريد خلينا خلونا مارتا نبرح ويدا أبدا حريتي معاد ماني لكي تنسأني وتن أنا نديرها أنت زكوين أنا ملخ ويسئلنا خوينا نعمل زكوين أنا ملخ تنسأني وتن زخونا ويدا لا تزين لكم كله غير أسبوع زخل ويدا أمين بمن كم ذا أمنكم يفلت إيه باولس بمن تأمن هيوتكم فتش بمن آمنكم يدخلوا نزا نفسه آمين زخيدا الله خمدي أتخينا خمدي أخبري خمدي أتخينا خمدي أخبري بزي أجيره بزي أخمدي أخبري بزي أخمدي أيوة أكاني دك إسرائيلكم غير ما يوزو بمن كم ذا آمن تقدم ثلاث فقاد كان بر فقادي أيخون فقادهم تخينوا تقبلوا كبالوس مودعتو أفتخدنا جروز حسوا نايلو دلوين موتيلو أيت موتني خيرو كم زبز مسكا أبرو خات مسكرة اللي خيرو وهم من قدرون قال لي كم زي نورت فلتو يا أخي لا يخاف من قدين يرو ما قدنا صبوا كم زي كنا أنا رأي الله خيرو دين كم زي موت فلتي إمبر صحي كيرأيو أب بحري 14 عام تقوم تلوت علامات راي ما يتراي بحر راي مركب تسيراتهم قليل لا ينبرن توعزه أم زي موت كني فلتي أملاخ نفط زبالك هدستي نفط نيمود دعتا تصوعك هاي بصحك هاي أو هاي بصحي قلز خونز مصر سبزي أو صحي قلز قاو نير تقبيلو زي موت السبات هاللوئي إزغا خمي مغانيلو ناتون تايقت تسكا سخاق متموت خالو بدرس زي موت السبات كله داي موت طليلهم موت زي تعم سبات هاللو دك أملاخ موت هاي تعمون يوم موت كتعمي له جزابير هاي صوّعنا
ጉዕዞኻ እንተወዲእኻ ይትመውትን ኢኻ ጉዕዞኻ ብሰላም ክትውድእ ግን ኣምላኽ ይሓግዝካ መወዳእታ ርሳዕ ጸላእ ሞት እሞ ሞት ዘይጥዕሙ ሰባት ክትኮኑ ትደልዩ እንተደኣ ኮንኩ أكل تدفعنا نتفاولون ويتها بأمنة مسا أملاك توقعد زولو دي زمت سجي خابتا فوق رخصص خلينا يمنو سلازي أملاك بنا إمنة السبات حقوسي بزي إمنة قلنا أملاك كسمرو أي كألن سلازي خلي بأمنتي خانا أملاك تسمرو زابير أملاكا نمنتهي كل اللي بلا كيف الذي زابير أملاكا نمنتهي تبيه كيف الذي زابير أملاكا نمنتهي تسقبا كيف الذي زابير أملاكا نمنتهي بكاي خلقا كيف الذي زابير أملاكا نمنتهي ببحري وسط كيف الذي نمنتهي بمدر بداي وسط كيف الذي أملاك زي فلت أقع زي تخيدني قع زي جن سموس كت كيس أني خا أقول على أقول كيس أني خا أبعد أولوس كن أقرب كل ما قدم كبيركو أفت بحري ساتهم جن نفاس مسرعي كم تزغنوا كم تحاسبوا تزغنوا لهم مسيلهم بتعم تحبوا سمير من فضلهم قبل بس كن ديت ميت على أملاخ زبولو خي فتسب سبوا سبعة على تأملاخ زبولو خي كون أبسقات نوم سبعة على فتوو تلقوا بزي كاتاك زابير أملاخنا تزاربا خالد خوني لنا أمري ليت سامع مسو تسمع بسلام نوري له من إياه تديكونا ختمة كران عخاي يتجنكنا عخاي منبر مسا أملاخ كيركا معبل هيكونن بوجبو محال كانت غارا مهد نو بوجبو محال كانت غارا مهد نو ጌታ ሆይ እባክህ አይኖቻችንን ክፈተው በእውነት ካንተ ጋራ መሆናችንን እንድናውቀው ወላ ባሕሪ ይኹን ወላ ማዕበል ይኹን እንታይ ራብዓይ መቃለይ ትኽድ ዝብሎም ትኸዲ ኸምሳና ኢሎም ነነ ኢልዎ ስኽበይነኹም ኪዱ ልካስ ተረፈ ዝመስል ምሳኻ ዘሎ ባራእዩ ብራብዓይ መቃለይትስ በዚስ ከመይ ጌርካ ኺድ ትብለና ኪዱ ኮነ ኢልዮ ኺድ ኢልዎ ሰብ ክፍተን ስለ ዘሎ ይኸይድ ኪድ ይብለካ ኣምላኽ ኣብ ግብ ዝበለ ዝገደፈካ ይመስለካ ግን ምሳኻ ኣሎ ህልውኑ ጥራይ ዘይፍለጠካ أملاخ يلن تقولوا كله الله أمني بريزنتي زحات أفاقنا يلون باريرو من كله معبلا ما أخذوا تصحوش إنيقوا من كله بما يمزي واو we love Jesus أمس كان أخوين الله شاب وأنا حنا خمسين هاتك خمس بلنا يلون بما يمايكن كي اللي بيدرس ميشم يا أتوائل خلا لا حل نتحت جزء قوي تاي حكو أي صار أنيو أبراهام كم زخمانا بأمنة كيدو تفتينه لتعوت السبي قال لي لا ينبرن قعزو تسفو ولادك وهابي من قدي أنسى نفتاد السيني خيبس حقن أملاك ويكل نفتاد مدبلو خيبس حقن أملاك ويكل أملاك حسابي كيرن نسخاها بأمنة مس أملاك تبقى عزل لك بعزخا خندونا ويحن تدا أخوينو أتا أملاخ دالي كازول لخبري كندو كبير مخانق ترداء دلي أملاخ نزخبر نقر بقليل خهبكا سلا زي فكري نتزخبر نقر بخو مقبولة دل سبع الله يكون أنت قعيسك أخات رخبو كساب حجي نسألنا محضر يبلان زبالة بأولوس أملاخ زمدبو اللقع زا سلا زنبري انبر سلا زسئن ويدما سرح كسرح سلا زي كل ويدما بيزنس سلا زي فولطي نبرا أولوس كل من قد يفلت سبعي نيرو زتا مهر سبي نيرو كل زنبور سبي نيرو قن كم تأملاخ زمرح خيرو نأملاخ اسميرو بأمنت قلنا أملاخ تسمر ايخا زيابير كساب تزمد بالكاسي الكاتو قعد لليو ولد زي بالليل برخيد على الخيلو ديسينك إخزابير تسفاهي بكاسكو ميلكات خي ديسينك مودة أتخاشعو خمت أملاخ تزاربو زي كونا خوي نخترف كميلكات حاسبوي تفتن له بدعمي تفتينو برها أورما إلاتو أنا مخيني كاب أقار جزئتي
ولدنا ترف بقينا نفارينا إلى إذا أملاخ يفضل ما تيجي زيابير أبراهام يلو نعمة خمس أوان ولد كل وقت أفسعته نمأمان كبرت عند عجبره حيلخ كركب عند عجبره زيابير أنا أقول زو تسفى أملاخ ما تيجي مثلا من شو يلو يسحق يلو كبرنا أملاخ يقول أملاخ أموني كتوقع عسكر لخمس أملاخ كتوقع عزالك مسك زيابير قعزهم مخان تفيد كات في التاريخ أبوتاتكم بتا مع الفتنة إلو مع الفتنة له فتنة تتحلف نير أبراهام كل زي ولو زخيت زلوز مسلو نوح جزين يريب أبوتاتنا نتنا إمنت قعزو تقعزو كم سبكت رأينا نفلتو سمجن بهوتهم حليفهم نزياكو عندما خاخن ديلو فرعون حاتيتو يعقوب علمي يتفلتن أم مدرزة تقمتن ناي مرتي ناي چنقي عامتاتين زمناتين كله ناي مرتي له ناي چنقي ناي مكراي ولا حتى ادمي راي نزي قويتا نزي امسئيل يحلف يلون يرقن نزي امسئيل من تاخا مسئخان من تاخا العالم الله تفلت لك املاخ نابت زمدبلكا ساعه بصحكا بوزح نجر كتحلف تخيلها بتعنا هاديو بنابرا هاديو بمنفسها وقديو بصقم ديو بچنق ديو بمكرا ديو we don't know نمنتاي نزبل جن إذا حج إسرائيل لكم تصعوا يعقوبي أملاخ ذهبوا تسفاقن كبيري نابز تسفاز خبصح زي حلفة عينة من قد قنا ينبرن تدميركم وتعدميكم قاليم انت باقي استغزو قاليم انت راهي استغزو قاليم انت لياس استغزو قاليم حاوخ الرأس زحلفو قاليو خاب حاوخ سرق زحلفو قاليو نا يسيف بخيات كذكي ناي مكران ناي چنقن يسيف ودو بيلو تنسرائيل مدحال زخون تنقص زخون ودو كان زيهم كركب زي حلفو مكرا يلي ببخيات راينا يسيف زحلفو عشراتات عمتات اي مكرا تاي عدم اللي يلو اجوخا سيكون املاخ كوبا اخا بابراهام بيسا بيعقوب يدسوها النيشن كجبرك ازولنا ابراهام ذهبوا تسفاك ابغاي تفصيمو إسرائيل زبها هاجر كوبا خايت مسريتو من ما يمسلون تنا ابراهام إسحاق يعقوب زعتو كيدان جن እግዚአብሔር كساحج نزب يحللو مسما بزي بلو عشحات عمتات كم እግዚአብሔር املاخ تزاربو كم اكو እግዚአብሔር نتم طفيهم زنبر كو زغبرو نغويتا دلشحن شمونت ميتن قالن عمت كم هاجر بيرغم املاخ كوي من يزي املاخ يعقوب من يعقوب اسرائيل تبعل شو أملاخ أمني نحنا كواتك حدنا يمسجن نرؤسه حد زي كالأملاخ سلسل سبب بوزح نجر كحلف خلي أملاخ تلقين حنت معلت حليفة لا يتغنيها تن حليفة لن تنزقر منهم كالن جزيات راين تن عقلات صوب كالن جزيات راين تن أملاخ درسع كالن جزيات راين انبر مسا أملاخ كونكا بتحيل زبني نقول لي إزخو لي خاتم زحلف كاونا يمسلكان التفتن كاونا يمسلكان سبي بأخذ قرن سبي بأخذ الزارة بجزي مكرا خيت حلل كاتحلفو بجزي إنك خيت تجنك كاتحلفو مسأن زي مسلكا تعميرو تبلو مكرا زي مسلكا تعميرو كوبهم ماني حيش تبلو كرسنا بايزوي مكرا تزي بلو حلفتايو كبيري سبي زحلي سبك حلف بحر خصن حلو بمكره خنا بእግዚአብሔር ክትኡ ንስኹም ልሰልካ ሃሌሉያ ክትብል እንበር ሃብትን ክብረትን ዝዓለም እዚኣ ከም ሰሎሞን ኣምላኽ ከረሳዓካ ከም ዝኽእል ክትሓስብ ኣምላኽ ይደሊ ዳይምካ ጥራይ ምን ፈተና ዘይብሉ ናብራ በይንኻ ነጊስካ ኣምላኽ ክትርስዖ ትኽእል ኢኻ እንታይ ትርስዕ ኢሉ ዳዊት
أنا بركتنا ناي داود كل سلام يقبله أو تغيب من نقصنا تقعته أبوه راح يقرأ يحلفه أبوه خمي ما كره يحلف بعلي يسلم أو زع فرهات هبدأ فرهات أو وش فرهات كبرنا أملاخ يخون سلازي بوزح زعينة فتناسك حلف كله كرد الله بوزح زعينة مكره حلف كله كرد الله أبكني خانس أن مكره خبر عنا يتريات ولنا أملاخ نافت دسين زبزحنا مزيبل نافت أبي زبزحنا مزيبل نافت أملاخ زوستنا نافت أملاخ كبزحنا زلي زوستنا مزيبل كلهم فتنات نافت إجابير زدار والكلام للسابروها كبرنا أملاخ يقول أبكني زلوا خلو نافت أملاخ زوستنا زوست من قدي نافتنا دسين زبزحنا من قدي نافت أملاخ ذات صفو الناس أتونا من قدي حيل خاحيدت كيكون درعها تنقاذر لك حبرت كامسة أملاخ درعها تستمد لك انت يزبعوا دو سموت زي فرحي توليوه مسا أملاخي تتأمير زغي نيرو مسا أملاخي لقيبو زغي نيرو بود أنا كل سعره بود أنا كل حرفه بود رئيس حلف قولنا هلوي قويتا أخبار بزحتنا إجزابير سبات قويتا مسئلنا زولو ساعك رأيو أخو تسفاب زي يقولو ناي قزاء تذكروا هذا أي فتني كون ننزل مصحاب تفتشنو كني موسي إذا أملاخنا كلها نيردعنا مسك زي أبهر نلقب سبات يقولنا جيزي مسا أملاخنا وسط سبات يقولنا ناسو بسيرو حيا لا يكوني سيرو اللي بوصنا يكوني أملاخ يزتصنع ما كرابا يقوي فتنا بإجزابير تراي سجل لذي أخوتي فتنا بأملاخ تراي سجل بعلاقات صبر فتنا يعني كفتنا هذه مكات كيت خليها فتنات صبر جنب بأملاخ تجمير زودة بأملاخ بأملاخنا نقصر نزول بأملاخنا نسرعت نتحسي رأي ما بتقعد زي الكسرة أريوم إجزابير كم يجرك 5 ساعات سلازو كله بأملاخ نخول إنهمو مس أملاخ نخون جيزينا أملاخ يحلونا ديابلوس كي بلسألنا وديتو أين سحتنا وإسرائيل سمع لومي نسخان يردانوس كتساقور إخامو كابخا زحيلون زعبين حزبتات كساب سماي زبزحات عردا عبيت ختماتات عبين نوحين حزب دقعنا نسخات فولتهم بزعبهم دما كلمة دقعنا من دو كبري خيل كبهات سمعك كتورسهم كتعطيخا እግዚአብሔር አምላካ ንሱ ከም ዝባርዕ ሓዊ ቅድሚኻ ከም ዝሓልፍ ሎም ፍለጥ ንሱ ኸጥፎሚ ንሱ ካብ ቅድሚኻ ኸዋርዶሚ ከምቲ እግዚአብሔር ተዛረበካ ክተውጾም ቀልጢፍካ ድማ ክተጽንዑቶም ኢኻ እግዚአብሔር አምላካ ካብ ቅድሚኻ ምስ ሰጎጎም ድማ ብልብኻ ጻድቕ ብምዃነይ እግዚአብሔር ነዛ ምድሪ እዚኣ ከወርሳ ኣእተወኒ ኣይትበል ነዞም ህዝብታት እዚኣቶም እግዚአብሔር ካብ ቅድሚኻ ሰጎም ዘሎስ حسمات بمخانم دايو
የእምነትና የጦር አርበኞች የድል ምሳሌዎች ድሉ የጌታችን ነው ድሉ የአምላካችን ነው ድሉ የጌታችን ነው ጠላት ረገጠ አርነት አወጀ ለእኛ ለልጆቹ ማረፊያ አዘጋጀ ድሉ የአምላካችን ነው የጠላት ማሽካካት ንፋታ የሰልፍ የጦር